ليه تعملي كبسة إلهام لما ممكن تعملي كبسة حنان أو حنون؟ يا ست بسطي الأمر على نفسك. إيه البهارات الكتيرة قوي دي اللي انتوا بتحطوها؟ والله ما مستاهلة كده. عشان تحسي بطعم الأكل هو نوعين بهار بس، بهار الكبسة وملح وفلفل أسود، خلصت يا باشا. مش عايزين بقى كبسة إلهام. أنا معرفش والله ولا شفتها، أنا بس سامعة الناس بتقول ترند. كبسة إلهام طلعت ترند، طب اما نشوف كبسة حنون تطلع ايه. يلا باشا، خلينا نبدأ مع بعض من أول التفاصيل. الرز رز بسمتي مذهب، وانت لو بتشتريه سايب اتأكدي ان الحباية رفيعة وعاملة مبرية من حرفها زي القلم الرصاص كده، عشان تبقى الحباية وحباية غامقة كده. تمام. هننقعها مية أول ما نبتدي، بتاخد لها حوالي تلت ساعة. جبت الحلة اللي أنا هشتغل فيها، حطيت معلقة سمنة كبيرة أو زبدة اللي موجود عندك، وفنجان صغير من فناجين القهوة زيت، ودي بصلاية كبيرة متقطعة كريهات صغيرة. يا دوب البصلاية كده تمسك نفسها بس، هنزل بقرن فلفل، حتة قرفة، حتة ليمونة يابسة، فصين حبهان، وحتة شطة، والحاجات دي كلها عادي موجودة يعني. ولو حبة شوية فلفل اسود صحيح، حبة مش حبة خلاص بلاش منه. تمام. واللي برضو مش حابب الحبهان الصحيح يحط طرف معلقة حبهان باودر. عندك بقى فراخ، عندك لحمة، عندك وراك، اللي انت عندك ومتاح وتشتغلي بيه، هتحطيه كده يتشوح مع الحاجات اللي احنا حطيناها دي، تشويحة حلوة كده. وعشان كده احنا نزلنا والبصل يا دوب ماسك نفسه، عشان البصل هيغمق معانا في التشويح، فانا مش عايزاه يتحروق، عشان كده البصل ده. ملح، فلفل اسود، معلقة بهارات كبسة بس، مش هحط اي حاجة تاني. خلاص هنقلب كده الفراخ لحد ما تتشوح كويس قوي، وهنزل عليهم بطماطمايه متقشره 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 عشان ما تضايقش اللي بياكل، ومتقطعه مكعبات طبعا بعد تشويح الفراخ كويس جدا. وكمان هننزل بمعلقه صلصه كبيره عشان تديني لون الكبسه الغامق. لو بتحبيها لونها فاتحه بلاش معلقه الصلصه، واستكفي بالطماطم بس، صدقيني هتطلع معاكي كده مظبوطه جدا جدا. ادي المية بتاعتنا، هنسيبها تغلي غلوتين، واحنا عارفين الفراخ اللي مخلية بدون عظم دي مش بتاخد سوا، فهم غلوتين. وهبدأ ان انا اسقط الرز اهي بتغلي، شايفين لونها حلو قوي ازاي. الرز بتاعي هنصفيه من المية كويس قوي وهنسقطه بالراحة طبعا كده وانت بتسقطيه، عشان ما فيش حاجة تنطر من الصلصة دي وتلسوعنا. ومش هنسيب ولا حباية رز، وانا بحب المعالق السيليكون عشان كده والله. طبعا الرز كيلو ب80 جنيه جايباه يعني، فمش قليل يا جماعة، نص كيلو ب40 جنيه. المهم هنغطي، اتشربت كده وفيها مية، هنهدي النار شمعة ونغطي ونسيبها بتاع نصاية ربعاية تلتاية لحد ما تحسي الرز فشر كده اهو. شايفة الرز عامل ازاي؟ تحفة. وكمان لو سيبناه لما يبرد شوية هيبقى مفلفل اكتر من كده يعني. انا بس عشان اخلص التصوير فغرفته وهو سخن. انا لما حطيت الفراخ اللي عندي ما حطيتهاش كلها، سبت 3 4 حتت كده هاشويهم على جريلا لوحدهم عشان احطهم على الوش. طب انا حنون هو اللي عندي نص كيلو فراخ بس، طلعيه بعد ما يستوي بره، اديله لون حلو كده في الفرن او على جريلا، وحطيهم على الوش يبان ان الكبسه دي فيها فراخ. يا جماعه والفراخ بشويه النهارده، الكيلو ده ب210. شوية بطاطس محمرين بقى، تبقى الصينية شبه صواني المطاعم، بيحط كل حاجة وأي حاجة، في كفتة بيحط، في ممبار بيحط. لو إن أنا ما بحبش كده بس يلا أدينا نغير شكل الصينية. عود أخضر كده، كوباية ليمون نعناع في الحر ده، حاجة كده تغنيكي عن أي مشروبات جنب الأكل أهي تحفة. ايه يعني كبسة إلهام كبسة حنان ما تمشيش؟ هتمشي والله العظيم، جربوها. انا عايزه اقول لكم الشيف اتغدى واتعشى منها، بس مش دي يعني، انا كنت عاملاها اول امبارح، ولما قالوا لي يا ماما يعني بجد حاجه تحفه قوي، قلت اصورها. سهله سريعه مفيده، مفيش بهارات كتيره، وشغلها كله في خطوتين اتنين. يلا جربيها وادعي الحنونه دعوه حلوه من قلبي.